اجى العيد وحاير شتاخذ سكاكين للذباحة للأضاحي. اليوم اختاريت لكم أبرز 20 سكينة من سكاكين للذبح. بيهن سكاكين من 15,000 إلى تقريبا أكثر من 200,000. سكاكين كلها ماركات ودرجة أولى وجودة جدا عالية. أبدي لكم بالسكاكين الألمانية اللي هي من شركة اف هيردر أم الشوكة. هذه الشركة، هاي الماركة هي أقدم ماركة سكاكين في العالم اللي عمرها تقريبا 300 سنة. فإذا شركة عمرها 300 سنة شو تطلع لك من الجودة وال quality. هذه السكينة ترهم سكاكين تقطيع، سكاكين الثرم، وطبيعة سكاكين الذبح لازم يكون قياسه من 16 أو 17 18 إلى أقصى شيء ممكن يكون 21. وهذا السكينة اللي بيدي طول النصل مالها 21 سنتيم، سعرها 38 دولار. وهذه السكين أيضا موجودة راسها مدببة أيضا بقبضة خشب، سكينة جدا راقية ونفس المعدن، والمعدن ماله احنا جربنا عليه هذا المعدن على تقطيع خشب، والفيديو ماله موجود بالصفحة تقدرون تشوفونه ايش قد يقاوم اذا تقطع على خشب. هذه سعرها 32 دولار. وهذه هي اشهر سكينة كتصميم، احكي لكم اشهر سكينة للذبح، سكينة عريضة وعدلة من الراس هيجي شوية بيها ميلان. هذا للتقطيع اللحم ترهم، وايضا للذبح سكينة خرافية، قبضة خشب، صناعة ألمانية، المعدن درجة أولى، السعر 30 دولار. هذه السكينة سعرها 30 دولار. السكينة هذه سكينة العمر. وأشوفكم تحفة السكاكين اللي هي هذا السكين المعروف بالسكين الحضرمية. طبعا هذه السكين متوفر بيها لونين ونوعين من المعدن مثل ما تشوفون، لون الأسود والأحمر، ونوع المعدن stainless steel أو اللي ما مكتوب stainless steel هذا carbon steel اللي هو قابل للصدأ. فهذا المعدن قابل للزنجار، ممكن يتحول لونه إلى أسود أو أسمر. ومتوفر هذه السكين أيضا سكينة ذبح، سكينة أيضا راقية، سعرها 30 دولار. والسكينة الحضرمية ما ذكرت سعرها اللي هي سعرها 60 دولار. ومتوفر هذه السكين اللي يسموها جاوية ومعدنها carbon steel. حبيت أشوفكم شلون ممكن يصير للمعدن الكربون. الكربون إذا ما تحافظ عليه تعوفه بالماي ممكن يتحول لونه إلى أسود أو يزنجر، وهذا ممكن يتنظف بكاغذ جام. سعر هذه السكينة 40 دولار. وعندنا اليد البلاستيك اللي هي نفس تصميم هذه. طبعا هذه السكينتين بيهن قياسات 18 سنتيم 16 سنتيم اللي هن ذني. هذه 16 سنتيم ايضا ترهم ذبح، واليد البلاستيك ايضا موجود قياس 16 سنتيم. اليد البلاستيك ارخص من اليد الخشب اللي هي سعرها 25 دولار للقياس ال 18 سنتيم. ومتوفر هذه السكين طول النصل 21 سنتيم، سكينة كبيرة، قبضة كبيرة، مريحة جدا، من أفضل السكاكين للذبح بصناعة ألمانية. المعدن ماله درجة أولى، سعرها 29 دولار. وهذا كان الفئة الألمانية اللي هي تقريبا من الماركة واحدة، سكاكين جودة جدا عالية. وأكو درجة أقل من هذا أيضا سكاكين معدنها كلش كلش راقي حسب تجربة الزبائن اللي جربوا بالأخص هذه السكين للذبح، شافوها أنها سكينة يعني مضبوطة، تجي بقبضة خشب وهم تجي بقبضة بلاستيك. هذه بيها ألوان، بيها تقريبا 7 ألوان حسب اللي أنتم ترغبونه. هذه سعرها 23,000 دينار، وهذه 31,000 دينار. هذه 31,000 بقبضة خشب. ومتوفر هذه السكين اللي قلنا هذه أشهر تصميم سكاكين ذبح، هاي سعرها 24,000. ومتوفر بيها قبضة بلاستيك يعني قياسات بقبضة خشب. شوفوا هذه قياس أصغر اللي هي 16 سنتيم سعرها 19,000، وهذه قياس 17 رفيعة هاي 17,000، وهذه قياس 18 سنتيم، سعرها 21,000. ومثل ما قلنا متوفر بيها يدات بلاستيك، مثل ما تشوفون هنا اليدة الصفراء هاي يدتها بلاستيك، وهي نفس تصميم هذه لكن يدة بلاستيك وسعر أرخص، اللي سعرها 18,500، 18,500 دينار. ومتوفر هذا مثل ما قلنا القياس ال 16 سنتيم، هذه سعرها 15,000 دينار. تقدر تاخذ سكينة ماركة جودة عالية معدن درجة أولى ب15,000 دينار وما تحتاج أي سكاكين. هذه تقدر تستخدمها ذبح الأضاحي وتقطيع اللحم، وتقدر تستخدمها للصلخ، يعني سكينة كلش راقية فقط ب15,000 دينار. ومتوفر هذه رفيعة وعدلة أيضا ترهم سكاكين ذبح، سكينة راقية متوفر بيها قبضة خشب وبلاستيك. الخشب سعرها هذه 24,000 الخشب، واليد البلاستيك سعرها 16,000. ونجي لهاي سكينة سويدية، صناعة سويدية، يجي معاها ضمان مدى العمر، ضمان الجودة. سكينة أيضا درجة أولى، المعدن مالها 12C27، معدن قوي وسهل الحت، قبضة بلاستيك، سعرها 28 دولار. وهذه السكين صناعة إسبانية. هذه السكين قطعة واحدة للأخير، هذه مطروقة الحديد مالها، ومثل ما تشوفون بيها صوت يميزها عن بقية السكاكين. هذا معدنها كلش كلش قوي، معدن راقي. هي سعرها 55 دولار، بس احنا مسوين عليها تخفيض وصاير سعرها 32 دولار و99 سنت. واخير سكينة اللي راح نعرضها لكم هي هذه السكين، سكينة شيف كلاسيك من شركة موراكنيف، ايضا سويدية. هذه السكين ارقى سكين لحم او سكين ثرم او سكين شيف متوفرة عندنا. سكين جودتها جدا جدا عالية ومصنوع بعناية من ناحية التوازن، لزمتها جدا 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 مريحة، بس من ناحية اللزمة من تلزمها تعرف شنو هذه السكينة. ومعدنها أيضا معدن راقي جدا، معدن يعني سهل الحد، معدن ما يتعبك بالحد، معدن يقاوم الحد ماله. والتصميم مالها تصميم القبضة يعني مصنوعة حتى تكون مريحة في اليد، فالسكين يعني مدروس الصناعة، مدروس حتى يصنعوها تكون الأفضل. هذه سعرها 140 دولار. هذه المجموعة كان أبرز سكاكين للذبح، وطبعا موجود سكاكين أكثر لكن ما حبينا نطول الفيديو. والسلام عليكم ورحمة الله.